صباح الخير، صباح الخير عمو. خير طارق. صباح الخير أسامة. صباح الخير، صباح الخير. هاي ميرا. ايه عمو، شو اليوم؟ شو حيصير اليوم؟ رايحين نشوف أصالة ونطلعها من المستشفى إن شاء الله. إن شاء الله. She's good. يعني هي خلوها تطلع اليوم من خلوها تطلع المشفى. اليوم، ونحن ولذلك كنا كثير سعيدين. كثير متحمسين من الصبح، كله عم ينطط على الزازة. هلا حكتنا قالت لنا انه فينا نطلع. Are you excited طارق؟ Yeah. Yeah، طلع شو عم بيصير هون. خالته عم تعمل كوسة محشي لأصالة. أسامة اللي عم يحفرن. اه صح، أسامة اللي عم يعمل أسامة. كوسة. شو انك كذاب. اكيد اكيد. وعمه هو سوت الرجال. ما شاء الله، خالته ما عملت شيء. هذه عم تعمل اشراف بس. بس عم تشرف عليكم. شو بعدين شو حط هون؟ مفاجأة على الزبالة. هي شوف انا عم بحفر لا بالعكس يا مو هيك. بالعكس يا حبيبي، بالعكس يا هوك. خالته، كيف بتمسكي اياها؟ أصالة ما في لما هو من هون. من وين عمو؟ هون من بعدين هون. بيسموها الاكلة حاشي خاصرته. ما شاء الله. من هون بحفر. ما شاء الله. من هون. شوف مين عم يزورك من بعيد، لانه هلا اكيد حنخسر كوساية. بعد حطها هون لو سمحت. صالة بدها كوسة محشي، فطبعا عملنا لك كوسة محشي. وعمو اليوم حيلف شوية يبرق. طبعا كلكم تعرفوه هذا اليبرق. Okay. طبعا تطلع طلعت شقف ونتف، وبعدين بنحط لها شوية رز هون وبنلفها. Okay. وبعدين بنطبخها مع الكوسة محشي. ما شاء الله، بس انا حاسس انك كانك خربتها شوي، يعني قطعتها يعني. هلا عندي الزيت هون، رح الزقها بالزيت فبترجع مثل ما هي. لا والله ماشي، لا والله مو ماشي. طلعي شو عمل لك، خرب لك اياهم، خرب لك اياهم هنيك. هلا انا راح اجيب اصاله لانه ما فينا نروح كلنا. Okay، اسامة هنيك عم يحاول يشتري سيارة يا جماعة، ما عم تزبط معه. هاي الوردات جابهم امبارح. بس ما خلوني فوتهم. ما خلونا نفوتهم، اليوم رح نعطيهم ان شاء الله بالبيت. بس شكلهم يعني العوض بسلامتك يعني. هلا هلا بصيهم شوية مي بيرجعوا بيعيشوا. جيب مي وملح، قصدي مي وملح، مي وملح. حاضر. Play the slide. يلا get on the slide. Yeah. Yes، يلا يا روح. Daddy. ايه baby. It's hot. It's hot، I know، سخنة لأنه الشمس. الشمس من الصبح يا جماعة. Okay، اعطيها العصاية مشان تضربك فيها. It's mine. It's not. Okay، اعطاك اياها، هليك اعطاك اياها، يلا ها خدي خدي اياها. هلا يلا. تضربيني مرة ثانية. حلو. Come here. عندي business meeting. شو عم تعمل؟ مع مين عم تحكي؟ Business meeting. عن شو ال business meeting؟ ما فيني احكي لانه اذا حكيت لك أنا بحكي حدا. بحكي. طب انا عندي سؤال، ال business meeting هي مع بنت ولا شاب؟ والله نفسي تكون مع بنت، بس مع شاب صراحة. هيك بيشبهك، ما له ما بيتشبه. Yes، اضربي عمو، قولي له ضدي، اضربي عمو ضدي. بس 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 لا. أوه، أوه. بس بس. هيا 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 هيا. Okay daddy، يلا بوب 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 بوب، عشان نروح نجيب مامي. بوب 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 بوب. لك لا مو انت، مو انت، هذا فاهم اللعبة غلط. طب راحت عن جدة تشتكيه. Swim? You wanna swim? Yeah? تسبحي هون انا وياكي، تسبحي؟ بوب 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 بوب. صار عم تتصل علي هلا وانا لسه هلا لطلعت من البيت، كنا عم نجن. Hey honey. Hey, how long بدك؟ انا بدي طلعت من البيت صار لي ربع ساعة. Okay يا جماعة، اليوم هو اليوم اللي أصالة حتطلع فيه من المستشفى. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، وضعها تمام. لسه ما عملت فحص الكورونا ليعرفوا إذا هي سلبي ولا إيجابي، ولكن كل شيء تمام، الرئتين مناح، التنفس منيح. هلا أنا بإذن الله بالطريق لعندها. صراحة يا جماعة ماني عارف كيف اشرح لكم شو المشاعر اللي احنا حسيناها أنا وأصالة من يوم ما نزلنا الفيديو لليوم. الدعاوي اللي انتم عملتوها، في ناس عملوا ختم قرآن، المسجات، كم نص الشرق الاوسط، العالم العربي كلياته كان قاعد عم يدعي لاصالة على تويتر، على الفيسبوك. انتم ما انكم متخيلين قديش حسينا مثل طاقة إيجابية ونزلت علينا، مثل هيك شيء رحمة، ما بعرف شو إحساس من يوم ما نزلنا الفيديو ونحن الحمد لله كلياتنا سعادة أكثر. صور لأدعية، تخيلوا صور عم تبعت على الواتساب يقولوا بس احكوا الدعاء هذا يقولوا لأصالة. فهذا الشيء يا جماعة والله ما بعرف كيف نشرحه، ما بعرف كيف نعبر عن مشاعرنا تجاهه، ولكن الحمد لله يا رب نحن محاوطين فيكم. والأهم من هيك الرسالة اللي احنا قلنا لكم إياها. كثير اجتنا رسائل نحن خلاص حنحط ال mask، نحن ما كنا مهتمين، ولكن هلا صدقنا. هي لحالها كانت كمان بتجنن وقصة ثانية من الاخر. فشكرا لحبكم يا جماعة. هلا حتشوفوا اصاله. طبعا ما كنت والله على فكرة نحن كنا حنروح نجيب اصاله وبعدين نصور لكم، ولكن بعد رده الفعل اللي شفناها والرسائل، كل العالم اللي بنعرفه واللي ما بنعرفه، انها اصاله رجعت، اصاله طلعت من البيت، اصاله ما رجعت البيت. فهلا ان شاء الله رايحين حصور لكم اصاله هي طالعه. بس wow wow، اليوم يوم مختلف. الحمد لله يا رب على نعمتك، الحمد لله على نعمه وجودكم بحياتنا. اوه نسيت لكم، اصاله لساتها مانا negative، يعني لساتها في احتمال انه يكون عندها الكورونا، فمشان هيك انا الوحيد اللي طلعت لجيبها، وانا كان عندي كورونا، يعني هلا انا خلص كورونا من عندي، انا فيني يكون حواليا. يلا يا جماعة كل حب، bye bye. هلا والله، hey ma'am. هلا صول، بعد 5 ايام غيبه عنا ما خليتينا نشوفك حبيبتي. How are you؟ بتصور لأنا صالة؟ ايه. بصراحة لولا دعاء عيلة أنا صالة ما بعرف كيف كنت قدرت أطلع. هلا كنت عم اقول لهم شفتي كانوا عم يقروا قرآن، I know. كانوا والله في ختم. صدق صرت ابكي، like انا عم شوف البوستات وعم بقرا الكومنتات وعم شوف كل شيء اللي عم يكتبوه، قلت oh my، like ما بعرف كيف اشكرهم ولا كيف اعبر مشاعري الهم. يا رب. ما قصروا، عن جد عيلة وسند ظهر. Wow، الحمد لله على السلامة يا أصول. الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. شفناكي بالسيارة وتشوفي البيت عاملين حفلة هنيك. والله. Wow honey، الحمد لله على السلامة يا روحي. Hey يا جماعة، انتم ما انكم متخيلين كمية السعادة اللي احنا عايشين فيها لما wow honey، الحمد لله على السلامة يا أصول. حسيتك غير علي. أحلى ولا أسوأ؟ أحلى. Wow، كنت قولي لي يعني إذا بس بدك غيبة 5 أيام كنا غبنا أكثر مشان تشتاقي لي. لما فكرت بالموضوع ايه. ما شفنا بعض يمكن أكثر مرة بنتفارق. صراحة كنا راجعين على البيت، ولكن خطر على بالنا نجي هون قدام. احنا هلا قدام ال clinic وبدي اخذ تحليل مرة ثانية. لما حاسة بدي فقس. Oh my God. اقسم بالله اشتقت لك. كيف زناختك هي؟ Okay خلص okay. المهم صالة كان عندها بالمستشفى، قالوا لها ما حيعملوا لها الفحص اليوم لانه الفحص هونيك ببلاش، فهن ما بدهم يصرفوا زيادة. فقالوا لها اعملي الفحص بعد 3 4 ايام. اللي حنعمله نحن انه حندخل نعمل فحص الكورونا الى هلا هون في محل بيطلع خلال ربع ساعة الفحص. في احتمال انه هي negative لانه خلص خلصوا الاعراض، خلصوا كل شيء. شو ال nurse قالت لي؟ قلت لها ليش ما بتقدروا تعملوا لي التحليل؟ قالت لي بصراحة بيني وبينك التحليل تبعنا هون مانو انه، قالت لي لا تقولي لاي حدا قلت لك هالمعلومه، ورحت قلت لكل يوتيوب. Okay، حتدخلي تعملي الفحص ولا لا؟ So هلا حادخل باذن الله اعمل فحص وحنقول لكم اذا النتيجة سلبية. هلا يا جماعة لو كانت سلبية او ايجابية ما حيكون في مشكلة، يعني على الحالتين. سلبية حروح محل بدي اشتري شيء. لا حتى لو كانت سلبية حترجع على البيت يومين، لانه حتى لو سلبية ممكن عندك يومين يكون تقدري تعدي. Can I buy a pumpkin? ايه فينا نشتري pumpkin. Pumpkin يعني شو يعني pumpkin بالعربي؟ يقطين. يقطي يا ولد، ممكن تدخلي، يلا روح check. Okay. حتدخل تشيك وحنعرف فورا النتيجة ان شاء الله، بس negative او positive عادي ان شاء الله كله حيكون تمام. Okay. يلا honey، الى اللقاء. هون المحل، يلا كم bye. Hello? Hi, Sala. Hi, yeah. I'm calling from Plaza to Surgeon. Okay, thank you. I'll come pick it up. No problem. Positive؟ Okay، شكلها زعلانة. شو؟ Negative. قولي والله. Wow، negative. أصالة، بتعرفوا لما ارجع على البيت بفرجيكم الفحص ال positive تبعي. الحمد لله يا جماعة، أصالة ما عندها كورونا، بس مع هيك ما فيك تشوفي أهلك لسه، يومين بالغرفة بعدين بتشوفي. ومين قرر يومين؟ والله العظيم قالوا يومين، انه لسه بضل معلق فيكي حتى لو كنت negative. انا الوحيد اللي بقدر اشوفك. حابة أشكر عيلة أنا صالة، والله ما في منكم، وعن جد بكيت امبارح بالليل. فكرة هي بالسيارة أصالة عم تقول لي، عم قول له بعد ما نزل الفيديو والكل بلش يدعي، حسيت والله لسه ما نزل الفيديو، أخذت هيك شوي nap، فقت حسيت في صدري مثل انفتح هيك. والله بدون مبالغة، وصرت أبكي لأنه قلت أصالة أنت ماك متخيلة كم يا ويلو اللي ما بيآمن. يا ولد. حسستوني إنه خلص بدي صور كل شيء دائما. نحن يا جماعة كنا عم نفكر انه هل نصور هالشيء هذا ولا لا، بس هلا قالت لي قلت لك قل لهم انه عندي كورونا، كنت حكون منيحة اسرع. قلت لها لا خلص يلا الحمد لله على السلامة حبيبتي. اصاله يا جماعة negative من الكورونا فايروس سلبي. هيك حاسس حالي مثل، بتعرفوا الواحد لما يكون بالمدرسة وفي بنت بده شو يعني؟ يشوفها اول مرة، فكل بضلوا بتخبي وكذا، اول ما يشوفها مثل هيك. اقسم بالله نفس الاحساس هلا مع أصالة. هاي. شو عم تقولي؟ okay okay خلص، من غير ضرب، يخرب مخك، عم نلعب معك. فكرة كمان جبت لها هديه لأصالة انا هون. thank you لولو لانك اعتنيتي بميلا والبيت وعم تطبخي كل يوم، الله يعطيكي الف فكرة عافية. جد طبخت لك اليوم. والمحشي اللي عم خلص هدي بقى على المحشي. okay يا جماعة، أصالة ما حلت عني الا وجابت ناجتس. امك بكره حتشوف الفيديو والله حتعرف. نحن صافين هون مشان امها ما تشوف انه نحن اكلنا برا. لسه المحشي والله المحشي بيطول، بدهم ساعتين على النار. اتصلت عمها قالت لها كيفك مامي حبيبتي اشتقت لك، بعدين قالت لها قد ايه باقي للاكل؟ اقسم بالله يا اصاله اللي بيشوفك قبل يومين ما بيعرفك هلا، حبيبتي الحمد لله على السلامة. wow. okay طبعا انا كمان جبت لحالي كمان. ابوك اول شيء قال لي هلا اصاله لازم دائما تاكل صحي، قلت له ايه اكيد عمو دائما صحي، ما شاء الله. هالمقطع والله لا احطه، خليه يشوفه. رجعنا على البيت. اسامة الحمد لله على السلامة، تفضلي تفضلي. اسامة عم شكلك كثير مبعد عن اصاله. ما شو سمعتها عم تسعل والله ما لي علاقة. خلص شو هيك ما تحمليني، يلا تفضلي جوا. الله من الاعداء. اسامة عم يرشها فوت مختاري. 2 days ممنوع تنزلي لهون. اصلا نسيت لك شغله، قبل ما تدخلي على الاوضة، الاوضة كثير مكركبه لانه امك سالتني اذا الاوضة نظيفة، قلت لها ايه. يا يعني مفكرين مو شايفين. تفضل. من هون؟ لا ما حدا شاف، كنت مسكر الباب. oh my no، ما نسب ما نسب. هدول نضاف ولا وسخين؟ هذا وسخ كله حبيبتي. يا جماعة اليوم أصلا طلعت من الأوضة، اليوم اللي بعده نامت امبارح، صح ميمي؟ Good morning. Good morning. أصالة نامت امبارح واليوم خلصت. وهلا عم بشرب هذا كله بقلبه تفاح وسبانخ وليمون وكل شيء صحي مشان يعطيني طاقة. wow she feels good. احساس احسن، مشاعر احسن، كله تمام. المحل الوحيد اللي عم تقعد فيه أصالة يا جماعة، ما بتدخل على البيت، بتطلع بس بتقعد برا. so أصالة ممنوع تدخل لجوا، بس يا برا يا بأوضتها، صح؟ طيب ماشي، معي حق. no يعني إذا حاطة mask. no حبيبتي، انت وميلا وانا الوحيدين اللي فينا نكون حوالين بعض، لانه كلياتنا كنا لازقين ببعض طول الوقت. قوانين على كيف. هذا القوانين الصح، ممنوع تشوفي اهلك حتى لو انت negative. في شيء اسمه 3 ايام، يومين لثلاث ايام shedding، يعني حتى لو انت الفيروس negative ممكن تعطيه للناس اللي حواليك، لانه لسه بيكون ملزق عليك، حتى لو تحممتي 60 مرة ممكن يكون بانفك وبتنفخي بيطلع. اقنعتك؟ no. على الحالتين ممنوع تطلعي وما حتروحي اي محل، حنضلنا محل واحد. okay اسمعي، خلينا مشان ننزل لهم الفيديو اليوم بسرعة بكير. قولي لهم. so لانه بدي انزل هذا الفيديو حننهي ال vlog هون، وبدي ارجع اقول شكرا لكم عن جد، يعني يا ريتني فيني اعانقكم واعزمكم هون. okay لا تعانيهم هلا بعد الكورونا. بعد الكورونا، بعد الكورونا بتعانيهم كلهم. يا رب نخلص من هالمرض. ان شاء الله يا رب، الله ان شاء الله ان شاء الله. المهم بحبكم كثير يا جماعة. yes المهم حننهي الفيديو هون. We love you guys so much. لا تنسوا اذا تجدوا على هالقناه لا تنسوا تعملوا subscribe مشان عيلتنا تكبر. زمان ما سمعنا هالجملة. wow honey. كمان ضيفونا على الانستغرام، على السناب شات. لا تنسوا تضيفونا على الانستغرام كمان، عم نحط اشياء كثير هونيك على. صح، حساباتنا وين بلاقوهم؟ تلاقون تحت بال description. وبس هلا صار فيني مني ومن ميمي، لا ومن أصالة ومن نسيت، ومن أصول ومن ميلا. هلا صار فينا نقول تصبحوا على خير. bye. بوب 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 بوب. لا هون الكاميرا. بوب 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 بوب. تصبحوا على خير، رح انزل لكم الفيديو هلا فورا. I feel the day.